لها. خايف من الكلاب؟ خايف معك؟ لسه بدي طعمي لحمك من الكلاب واشرب انا من دمك. ولك انا من زمان كان لازم اقتلك واذبحك واخلص منك، بس اللي كان مصبرني عليك هو بنتك الصغيرة هي حتى ما تصير يتيمة. قلت لحالي كمان بلكي انت بتهدى وبتعقل وبتبطل شيطاني هي وبتبطل تفكر انك تهرب، بس لكن دنب الكلب لو حطوه بالقالب 1000 سنة رح يطلعوا عوج. بعرفك منيح، حقير ووسخ. قلي لشوف، لعند مين كنت رايح على زحلة؟ وقديش بدهم يعطوك؟ احكي. احلف لك بالتراب. لا تحلف كذاب، طول عمرك كذاب، بتحلف وبتكذب، وهي اخر مرة حلفت وهي شحك هربت. بس انا ما كنت ناوي اجيب سيرتك لحد. شو الدليل؟ شو الدليل؟ بحلف لك. لك لا تحلف، لا تحلف، كل شيء اللي حلفانك لانك كذاب من يوم يومك. ورحمت. لا تحلف، لا تحلف، لا تحلف، لا تحلف. كذاب، كذاب، وابن 60 كذاب انت، فهمت؟ كل مرة بتحلف وبتكذب، واخر مرة حلفت وهي شحك هربت. بس مو منشان وش عليك يا اخ. منشان شو لك انا؟ منشان شو؟ فهمني، منشان شو؟ لك يا حيوان، كنت عايش عندي عيشة ملوك، اكلك وشربك وسكنك وخرجيتك وكل شيء على حسابي، شو كان ناقصك؟ شو بدهم يعطوك بزهله؟ قصر يلدز ولا مال قارون؟ انا كنت بدي هج بهالبلاد يا اغا. لانه شو احكي؟ لانه انت بتعرف السبب منيح يا اخ. تلوه، تلوه، ذبحوه، دفنوه، خلصوني منه بسرعه. يا اخ بوس رجلك، بوس رجلك يا اخ. قتلني انا، لا ترد علي امي. لا ترد علي يا اخ، اخ لا ترد علي، قتلني وخلصني. لا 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 يا اخ، بوس ايدك تقتلني انا وتقتلك امي، الله يوفقك. بترجاك يا اخ قتلني وخلصني يا اخ، بترجاك. مستعدة عيش خدامة تحت رجليك، والله مستعدة عيش خدامة عندك يا أغا. بوس إيدك، اسمعني يا أغا. اتركها يا أغا، الله يوفقك وقتلني لي بداله. يا أغا بوس إيدك يا أغا، بوس رجليك يا أغا، بوس إيدك. روح جيبها. بوس إيدك يا أغا، الله يوفقك، اسمعني يا أغا، الله يوفقك. أنا مصدقك يا عزيزي، وكرمال دموعك ورجائك وتوسلاتك رح أصفها عن أبوك هالمرة. روح، رب يجبر بخاطرك وما يضيمك يا آغا. بس بشرط واحد ماله تاني. وشو هالشرط؟ إنك تنفذي الشي يلي قلتي عليه لما كنت بالزريبة، لأني فعلا أنا بحاجة لخدامة تقوم على أكلنا وشربنا وخدمتنا هون بالملكانة. أمرك، أمرك يا آغا، والله منوعد خدم تحت رجليك. مو بس هيك، لكن الشي الأهم إنك أنت بذات نفسك بدك تضمني أبوك ما يلعب بديله، وإلا رح يكون موته على يدي أنا، فهمتي؟ لا يا آغا، والله أنا بضمنه، أنا بضمنه لأبي والله. وانت كمان بذات نفسك بدك تفهمي لأبوكي انه ايدي طايلة وبطوله لو راح لآخر الدنيا او نزل لسابع ارض. امرك، امرك يا اغا والله. فهمتي؟ فهمت. وكرمالك، وكرمال عيونك رح اعفي عن أبوكي وطالعه من الزريبة،
وراح رجعوا وكيل على الملكانه، ومثل ما كان يشتغل اول، مسؤول عن كل صغيره وكبيره وعن كل بيع وشروه. كتر خيرك يا اغا، الله يقدرنا نرد لك هالجميل باحسن. ومن اليوم ورايح تسكنوا هون عندي بالمالكانه، وبيت المزه تنسوه نهائيا، فهمتي؟ امرك. نسكن عندك ومنقعد خدامي تحت رجليك. سمعت يا مدحت؟ سمعت يا اغا. ومجرد ما تلاحظ انه ابو العز حرك ذنبه شوي صغيره، ها، بدون ما تسالني وبدون ما تستشيرني بتذبحه. وجب يا اغا. روح طالع هلا. عزيزي كرمالك، كرمال عيونك راح اصفح عن ابوك. بس اصحك تغلطي، ها، اصحك تغلطي انت كمان، ساعتها عقابك كبير كبير كتير. اعوذ بالله يا اب، كتر خيرك. وهي ابوك. اسمع يا ابو العز، لا اغا صفح عنك. خدي ابوك وروحي. الله يخلي لنا اياك يا رب. الله يوفقك. شيل افطر وشي، ما بدي اكل. عم اقول لك شيل افطر. شيخ ارخي نظرك. لا تزعلي يا بنتي، لا تزعلي. ماني زعلانه يا بي، كرمالك بهون كل شيء. لك الله يرضى عليك ويسترك دنيا واخره. اني بعد العسر يسر. لا إله إلا الله. تفضل يا بي نفطر سوا. لا يا بنتي، بدي روح أتفقد الفلاحين. الله معك. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.